السلام عليكم، كنبغيو نرحبوا بالمشاهدين والمشاهدات الكرام على حسن التتبع. اليوم ان شاء الله من اقليم قلعه سراغنه، بالضبط من دوار سيدي عيسى، بغيت نقدم لكم طاجين بلدي بالدجاج البلدي مشهور بهذه المنطقة، بالبطاطا والزيتون. بالنسبة للدجاج مرقد بزيت الزيتون، الملح، البزار، خرقوم بلدي، سكنجبير، المروزيه، التحميره، زعفران شعره، البصله، حامض مصير، الثومه، قزبر، معدنوس. وبالنسبة للطاجين ملي كنبغيو نقليو كنديرو زيت الزيتون، كنضيفو معاه بصله، كنضيفو معاه مطيشه، كنضيفو شوية الملحة والبزار والسكنجبير والتحميره، كنبداو نقليو في البصله مع مطيشه. من بعد كنستفو الدجاج والبطاطا كيف ما كتلاحظوا. غادي نضيفو شوية ديال الربيع، ونضيفو زيت الزيتون، وناخدو شوية ديال الملحة، شوية ديال البزار. من بعد كنسدو على الطاجين ونخليوه حتى يطيب. اما قرب يوجد كنضيفو معاه الزيتون. الان بعد ما الطاجين وجد ها هو كنقدمو لكم. كنتمنى يعجبكم وبالصحه والعافية.